السلام عليكم اخواتي، كنتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم غادي نوجدوا معكم واحد الزيتون مسلاله اللي كيوجد في 24 ساعة. بحال هكا كنغسلوه وندقوه ما بين جوج حجرات، كنديروه في شي اناء ديال الزجاج، ما ديروش بلاستيك. كنكبوا عليه الماء غليان مزيان من فوق حتى كيطلع من فوق الزيتون، ونخليه واحد الساعة حتى كيبرد الماء. من بعد كنحيدوا ليه داك الماء المر ونديروا عاوتاني الماء البارد. كنكرروا هذه العملية، نخليوه الماء بارد عاوتاني واحد الساعة ونحيدوه ونعاودوا نديروا الماء طايب حتى كنكرروا هذه العملية 4 حتى 5 المرات حتى ل6 على حسب المرورة اللي بغيتي كتقبليها في الزيتون. من بعد في الاخر تبغي تالي باش توجديه كديري له واحد المعلقة ديال الملحة والماء الطيب، وديري عليه الماء الطيب وتخليه حتى للصباح وتصفية، وتديري له الحامض واحد المعلقة كبيرة ديال الملحة ومعلقة كبيرة ديال الهريسه والحامض معصر مع الحامض مقطع طريفات، كدير في القرعة ديالك. وكنصحكم ما ديروش قزبور، لان القزبور ديري غير في الطبيسيله اللي غتاكلي باش ما يتصوفلكش ويضيع لك الزيتون. الى اللقاء في حصة اخرى ان شاء الله.